خليو الالوان. شوف انا نقول لكم واحد القضيه، خليو الالوان، خليو كل شيء، خليوها جانبا، نساوها اليوم، حيدوها من دماغنا. كنهضروا مع الحاج عبد اللطيف الزعيم الاب. حنا في جميع المناطق ديال رحمنا ما كاينش فينا اللي عيط ولا دق باب الحاج عبد اللطيف وما لقاش معاه. شهادة حق في حق الرجل. انا اقول شوف والله الا كنتحمل مسؤوليتي بعيدا كما كنقول، ونفهموا واش عنيت بالالوان، نبعدوا الالوان نخليوها جانبا ونهضروا على الانسان. الحاج عبد اللطيف الزعيم الانسان. حنا لا في صخور رحمنا ولا في سيدي بوعثمان حنا فيها دابا، ما كاينش شي نهار دقينا الباب ديالو ولقينا الباب ديالو موصل بوجهنا في جميع المجالات. الحاج قبل ما نعطيك الكلمة فنبغي نقول لك كلمة واحدة وغنختم بها الكلام ديالي. هذاك الشيء اللي كدير مع هاد الناس تلقاه في وليداتك. وكل الذين قريب او بعيد. السلام عليكم. الحقيقة هذا ماشي احتفال، هذا حفل، حفل بهيج ومستوى كبير. العنصر البشري هو الاهم وهو المهم، الشابات والشباب، الشابات والشباب، هاد الزهرات نتوما هما المستقبل ديال رحامنا، نتوما هما المستقبل ديال المغرب رياضيا وثقافيا وعلميا. هاد المناسبة اللي اختاريتو السادة رؤساء الفرق والسيد الرئيس ديال البلدية سيدي بوعثمان، مناسبة الذكرى 25 لتربع صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله، باش تحتفلوا بنادي امل هلال سيدي بوعثمان وابنائه، وباش تحتفلوا بالنادي وبالعمل ديالو ادم غزال وبناته. هاد العهد، هاد 25 سنة ديال العمل سيدنا الله يسرو، الاوراش الكبرى الرياضية اللي كنشوفوها فيكم اليوم سيدي بوعثمان، فرحاننا سيدي بوعثمان اللي جاي له الخير كتير. سيدي بوعثمان هو اللي غادي يكون العاصمة الاقتصادية ديال جهة مراكش اسفي، العاصمة الاقتصادية، السوق ذات المنفعة الوطنية ديال الخضر والفواكه اللي غادي يكون فين؟ كذلك الحي ديال الصناعات الغذائية الجهوي ديال 300 هكتار فين غادي يكون؟ كذلك التوسعة ديال الحي الصناعي فين غادي يكون؟ سيدي بوعثمان غادي تكون ان شاء الله، سيدي بوعثمان غتكون ان شاء الله قاطره ديال الجهة مراكش اسفي اقتصاديا. وهادشي بالاوراش الكبرى سيدنا الله ينصرو، الاقتصادية والدولة الاجتماعية وسط المجال الصحي والتعليم والبنية التحتية والطرق والاناره والماء. اليوم وفي هذا العهد الظاهر، في هذه المناسبة الاحتفال ديال المغاربة بعيد العرش، عيد العرش المجيد، الذكرى 25 لتربع صاحب الجلاله محمد السادس نصره الله على عرش اسلافه المنعمين. سيدي بوعثمان تتحرك سيد الرئيس، علاش؟ حيت كاينين منتخبين في المستوى كيحتضنوا ابنائهم وابناتهم، كيحتضنوا الخير، كيحتضنوا التنمية، حيت كاين عامل في الاقليم سي عزيز بنيان اللي كيعمل ليل نهار من اجلكم، من اجل ارحامنا، ومن اجل سيدي بوعثمان. والسلام عليكم سيد الباشا المحترم، والسلام عليكم سيد الرئيس، سيد رئيس المجلس الاقليمي، سيد الرئيس ديال الدرك الملكي الترابي، ساده رؤساء ارحامنا، السيدات والسادة، كلكن وكلكم. بصفتكم وبألقابكم وألقابكم، والسلام عليكم وعليكم. نعم بقى معايا الحاج حاج حاج الحاج بقى معايا. لا مازال ما زيناش معاك، ما زيناش. انا واحد الملاحظة ان الميكرو كيقطع، عرفتي علاش؟ ما تحملش القوة ديال الحب ديالك لهاد الناس ولينا كاملين، ما تحملهاش. اذا باش نعطيو دابا الكلمة معبرة، وعندي واحد الشهادة، واحد التهنئة جمعت بين جوج حوايج، جمعت بين الابداع هذاك اللي شي واحد كيتضارب على قبلنا، هو مجال ديال الكونغ فو، وجمعت بين التبوريده. هنا غادي نسلموا وتسلمها انت، علاش؟ لان الناس ديال التبوريده نيتهم طيبة وحنا عارفين نيتك، وانت كتضارب على قبلنا. وهذا الولد غادي نعيط على باسم الجميلي عن جمعية سيدي بوعثمان للكونغ فو. باسم الجميلي.